عندنا. عندنا قدرين رز. ايه. ان شاء الله اليوم بيفطرون. ايه. يتسحرون القريه دي. يفطرون يتسحرون باذن الله. باذن الله الكريم. زبط يلا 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 يلا. الله اكبر. قصة الشاب السعودي الذي ذهب من القصيم وحتى تنزانيا، واخذ على نفسه عهد انه كل رمضان وحتى في غير رمضان يروح هناك ويطعم الايتام ويلعب معاهم ويطبخ لهم ويسوي مبادرات خيريه بلا مقابل وبدون ما يجمع تبرعات وبدون ما يكلم احد. هو كذا يقول عن نفسه، يقول انا احب ابي اسوي اعلانات واطلع اخذ من هالاعلانات واروح للناس المحتاجه واقدم لهم الخير. ابو حش. سام. هلا بك مجددا، وخلينا نقول ابو حش، كنت تقول انك انت رحت 5 مرات الى الان، يبدو ان السالفه عجبتك زين، ويبدو انك حاس بطعم ولذه العطاء. مره مره مره، عرفت اللي ارتحت الديره، ارتحت للناس. يعني صح انه في يعني دول ثانيه تحتاج الشيء هذا، بس كل واحد يدور راحته يا اخي. عرفت اللي ارتحت معهم مره. من وين لك؟ واستانست معهم. من وين لك القروش؟ من وين لك الدعم اللي جالس تقدمه بشكل يومي؟ كله اعلانات يا عمري، انت اعلانات، ما في الا اعلانات، لا عندي دخل ولا شيء. انت تدري، انت تسلم. شوف سبحان الله، والله الواحد اذا صار نيته زينه الله يوفقه. قل لي. والله يرزقه، والله الرازق سبحانه. صح. فاهم شيء النية، صار نيتك زين سبحان الله، الله يوفقك، ترى بيجيك اضعاف اضعاف اضعاف. انت تدري ان رمضان اللي راح كان معي يوم اقول على التجاره مع الله سبحانه، وصدق هذه اول تجاره، لان عرفت ربع اللي واخوياي افتح ابو عاش، افتح business، افتح لك شيء، يشتغل شيء، مشاهير طلعوا بعدك وملايين الحين يكبون، صح ولا؟ صح. ففكرت مشي ذا، قلت خل اول شيء ازين تجاره لله سبحانه، وبعدين الله اللي بيرزقك. الله الله. وسبحان الله ذاك اليوم كان معي 12,000 ريال بس. 12,000 ريال باقي بحسابك. ايه. أيوه. نفس اليوم تن عقود حول 200,000. بس سؤال، نفس اليوم. سؤال، انت اذا قلت الفلوس بحسابك تقرر ترجع، صح كلامي؟ خلاص ارجع، شلونك؟ ما أيه. يمديني. يعني بعدين انا لو ادرج ما راح اجي، ترى انا يا فاهم؟ الله. طيب. بس ان شاء الله الله الرازق، وان شاء الله تزيد الله الامور، الرازق. بعدين نفتح لنا شيء تضبط الامور خلاص. كفو عليك. خلاص سؤال. تصير عاده هذه. والله انك رهيب. بالعكس. والله انك رهيب. بالعكس، أبو حش، شيء أنا زين عندي وشيء سؤال. يعني. أنا عندي سؤال الآن، سؤال بصراحة جاء في بالي. أنت كم تصرف؟ كم تصرف هناك؟ على حسب والله. يمكن باليوم، إذا صرنا بنروح القرية، بقرة تقريباً، نذبح 3. 3000 ريال. إيه، 3. تذبح بقرة أكل كاملة وماء. وتجيب رز، صح؟ رز، ياخذ رز واخذ بصل واخذ جميع كل شيء، ومن اللي يطبخ؟ بلاستيك. السفرة اجيب من عندنا بالقصيم السفرة. ما شاء الله عليك. من اللي يطبخ؟ اطبخ انا. الله عليك. ايه اطبخ انا. لا ترى شيء زين انك انت تقوم بالشغل نفسك انت، بالعكس ترى شيء زين هذا. سبحان الله ما لها تعب. اي والله انك ما تفكر انت بالعطش ولا ذا، سبحان الله. بس أنا وحماس واذا وصلت القريه يجون الحريم يطلعون ياخذون البصل يقطعون، واللي يشتغل واللي يجيب.